بما انه الكابتن بقى عجبكم فانا حبيت اطلع لكم مره تانية. مساء الخير. اللي قدامك ده اللاعب الكرواتي بوبان، هو بيعمل فينش شيماس للعسكري الصربي سنه 92، اللقطه اللي بيعتبرها كتير بدايه استقلال دوله كرواتيا. كابتن بهاء، مين قال لك بس تخرج بره المحلي؟ استقلال ايه اللي هيجي ماتش كوره ده؟ اهدى، انت ليه دايما منفعل؟ ورايا على كرواتيا، والله مش هحتفنا وراك، بلجيكا وكرواتيا والمانيا، بس المره دي مش هقول لك مشروع ولا عقليه، هقول لك ان دي دوله 4 مليون نسمه فقيره شحاته طالعه من حرب ونص سكانها لاجئين، وبص شوف وصلوا لفين. تعال بقى نفرد الخريطة. بص، دي دولة يوغوسلافيا، جواها إقليم كرواتيا وجنبها أقاليم تانية زي البوسنة وصربيا وسلوفينيا. سيبك من كل دول وخليك في صربيا وكرواتيا. كرواتيا زي ما قلت لك كانت إقليم جوه يوغوسلافيا، لكن الكروات طول عمرهم شايفين إنهم مش شبه الدولة دي وإنهم لازم يسيبوا بعض. زنجة، أنا مش هقدر أخدعك أكتر من كده، أنا كنت بكذب عليك. الحوار ده شبه إقليم كاتالونيا مع دولة أسبانيا، لكن الفرق إن حكم يوغوسلافيا كان ديكتاتوري، فالكروات كانوا دايما ساكتين ما يقدروش يفتحوا بقهم لحد ما لقوا إن المنفذ الوحيد عشان يحاربوا الحاكم الظالم هو مدرجات ماتشات الكورة، وبدأت المدرجات تزيد بالناس وجمهور الكرواتي يفضل يهتف يعيش لو ما تعرفش هايدوك ده نادي كرواتي، وهنا المقصود بالهتافات دي يعيش بعدين هنوصل لسنة 90 عند لقطة بوبان. كان في ماتش مولع بين دينامو زغرب الكرواتي والنجم الأحمر الصربي، وجمهورين كل واحد على آخره ومستني ربع غلطة عشان يمسك في اللي جنبه، وفعلا مفيش 10 دقايق وجمهور الصربي اقتحم الملعب وهجم على جمهور الكروات والملعب اتقلب رويال رامبل. وفي نص ما الدنيا مولعة يلاحظ بوبان قائد دينامو زغرب ضابط يوغوسلافي صربي ماسك واحد من الكروات ونازل فيه ضرب، فيقوم بوبان ناطط بوش رجله الخارجي في وش الشرطي وهوب ضرب لي فلاش، اللقطة تتبروز في الصحافة والإعلام ويتوقف بسببها بوبان 6 شهور. بوبان كان شجاع وطلع بتصريح شهير وقال انا مستعد اضحي بحياتي عشان القضيه الكرواتيه، وفعلا سنه 91 بيتم اعلان استقلال كرواتيا، لكن يوغوسلافيا هتقول لهم ايه هي بالسهل كده دخول حمام زي خروجه؟ كرواتيا قالت انا هستقل من هنا، وحرب دمويه بينها وبين يوغوسلافيا قامت من الناحيه الثانيه. حرب يا جماعه استمرت لحد سنه 95 وراح اثرها مدن كامله زي فوفاكار وفراجدين. كابتن بقى الله يهديك، انت قلبتها لنا النيل الثقافيه ليه؟ فين مودريتش اللي احنا جايين عشانه؟ هقول لك خد نايبك صبر، زي ما الحرب دي اتوقدت في اساطير لمنتخب كرواتيا اتولدت، وعلى راسهم حبيبك لوكا مودريتش. مودريتش يا عيني هو طفل جده مات قدامه على ايد الجيش الصربي في الحرب، فاسرته هربت على مدينه زادار وعاشوا في فنادق لاجئين هناك. مودريتش وقتها كان طفل صغير بيلعب مع زمايله في الباركينج وسط اصوات الصواريخ، وده خلق عند مودريتش حاله من تحمل الضغط. هو في اشد من انك تسمع صوت صواريخ جنبك وانت بتلعب، وعشان ابوه زي معظم ابهاتنا بيهتم جدا بالصحه النفسيه لابنه، لما شافه بيلعب قرر يقدم له في نادي مدينه زادار. المدرب توميسلاف شاف جسمه نحيف جدا وكان رافض اللاعب في الاول، بس مع الوقت والتجربه بدا يغير رايه ولاحظ ان لوكا عقله سابق جسمه وممكن يجي منه مع الوقت، وقال عنه كان انحف الاطفال جسدا لكنه كان الاذكى على الاطلاق. مودريتش من هو طفل ظهر عنده جوع للمكسب غير طبيعي حتى في مواجهات الملعب الفرديه بينه وبين زمايله، وده اللي فسره مودريتش في لقاء لما قال اثناء فتره الحرب كان عندي احساس الخوف من الخساره، الخوف من خساره الاهل انه يرجع في يوم ما يلاقيش اهله زي ما حصل مع جده، او خساره نفسه. مودريتش كان بيخاف يموت في اي لحظه. مع الوقت ومع انتهاء الحرب خلاص واعلان استقلال كرواتيا اخيرا، مودريتش رجع مع اهله وكان اكتسب خبرات اكبر في الكوره، ووالده قال يقدم له في اكاديميه نادي دينامو زغرب، ايوه بتاعت بوبان. ولكن في بدايات مودريتش هناك علقوا على فكره ان جسمه ضعيف، فقالوا له انت لازم تنشف عشان تيجي تلعب معانا. وبالفعل دينامو زغرب بيعير مودريتش النادي زيرنسكي موستار في البوسنه عشان لوكا يفاجئ الجميع وياخد جايزه احسن لاعب في الدوري البوسني وهو عمره 18 سنه بس. بعد نهايه اعارته مع نادي موستار راح اعاره تاني لنادي اسمه انتر زابريتيتش في كرواتيا. يا كابتن بهاء انا حاسس ان لسانك لازق في بقك، كملوا المحلي، ده الاجنبي الوحيد اللي عندنا كان كابتن ميدو، سيبني بس اكمل الله يهديك. المهم بعد الاعارتين دول نادي دينامو قال لك خلاص الواد كبر هاته، وبالفعل مودريتش انفجر مع دينامو وحقق الدوري 3 مرات والكاس مرتين. مودريتش في الابطال عمل ماتش حلو قدام اياكس لدرجه انه كان مسمع في كل حته، وسيتو وصل لحد انجلترا عشان نادي توتنهام يطلبه في سنه 2008. مودريتش اللاعب اللي كان لاجئ اصبح من لاعبي الدوري الانجليزي، وزي ما احنا عارفين منتخب الفيوم ده فريق تنافسي بس ما بياخدش بطولات، لكن مودريتش موهبه ما عندهاش وقت، عايزه تفرض نفسها، وعمل ارقام محترمه جدا خلته اخذ افضل لاعب في نادي توتنهام سنه 2011. وقتها تشيلسي حاول يضم اللاعب لكن توتنهام رفض رفض شديد، وده يوريك قد ايه مودريتش كان مهم عند الفراخ. مودريتش فضل منتظم وبيقدم نفس الاداء بمنتهى الهدوء لحد ما ريال مدريد اتصل. طبعا ما حدش يقدر يقول لريال مدريد لا، ولكن الدنيا مع مودريتش مش هتفضل ماشيه سالكه. الحقيقه ان مودريتش ما عرفش يدخل في اجواء ريال مدريد بسرعه لان التحديات هناك كانت اصعب. خد عندك كان بيواجه خط نص مكون من اوزيل وخضيره وشابي الونسو وكلهم نجوم كبار، ده غير ان الريال كان في صراع مضغوط مع برشلونه على الدوري، يعني مفيش وقت نجرب. وكمان الخال مورينيو خلقه في مناخيره، يا تنزل وتجيب هاتريك من اول ماتش يا مالكش خال من اصله، عشان مع الوقت صحيفه الماركا تصنف صفقه مودريتش كاسوا صفقه في الموسم. وهنا هنعمل اسطوب لقصه مودريتش ونبقى نكملها قدام. معانا بعدين اللاعب مانزوكيتش اللي اتولد في مدينه على خط النهر
النار. الصواريخ كانت بتنزل على البيوت اللي جنبه بشكل مباشر. مانزوكيتش قال لك انا ابن الجيران اللي كنت بلعب معاه امبارح بصحى تاني يوم ما بلاقيهوش، واهلي عشان عارفين اني طفل ما كانوش بيفهموني حاجه زي دي، كانوا بيقولوا لي ابن الجيران هاجر وساب البيت. ولما الحرب شدت اهل مانزوكيتش هربوا كلاجئين على المانيا، لكن العيشه في المانيا على مانزوكيتش كانت صعبه. اطفال المانيا ما رحموش مانزوكيتش من التريقه لانه كان لاجئ وما كانش عارف يتقن لهجتهم. مانزوكيتش ما استسلمش وقدر انه يلعب في احد الانديه الالمانيه عشان يفرغ الطاقه السلبيه، لكن برضه ما سلمش من التنمر لحد ما استقر وضع دوله كرواتيا والحرب خلصت. فدوله المانيا تقرر ترجع كل اللاجئين عافيه وتقول لهم يلا بلدكم اتعمرت اهو، مالكوش مكان عندنا بلا خاله بلا ماله. مع عوده مانزوكيتش واهله لكرواتيا، مانزو احترف اللعب في دينامو زغرب، ومن دينامو بعد ما اثبت نفسه قدر يرجع مره تانية يلعب في المانيا، وراح على نادي فولسبورغ وتالق في فولسبورغ، ومن فولسبورغ راح على بايرن ميونخ. واظن فهمت اننا هنعمل ستوب. نهجم على اللي بعده وهو لوفرين. بص يا سيدي، عايزك تربع رجلك كده وتقرب من الشاشه عشان الواد ده حكايته حكايه. اهله كانوا فقراء جدا ومعهمش فلوس انهم يمشوا من كرواتيا كلاجئين. انت متخيل درجه الفقر؟ لوفرين اللي اتولد سنه 98 قال لك كان عمري 6 سنين وكنت راكب عربيه سرقها اهل ابويا من الجيش الصربي عشان نروح بيها المانيا بري، وقعدنا على الطريق اكتر من 17 يوم وكنا هنموت اصلا قبل على الطريق قبل ما نوصل. ولكن وصل لوفرين الى المانيا بسلام، واهله قالوا يلعبوه كوره عشان ينسى مشاكل ومراره الحرب اللي شافها وهو صغير. وفضل لوفرين يلعب في نادي سندلينج ميونخ لمده 5 سنين. ولكن المانيا عملت مع اسرته نفس الحركه اللي حصلت مع اسره مانزوكيتش، قالت لهم دولتكم استقلت، يلا انطروا قبل كاش. الالمان دول مقرفين من ايام حلقه العقليه الالمانيه يا كابتن بهاء، الله يفتح عليك. عشان يرجع لوفرين مره تانية على كرواتيا، لكن كان حاسس نفسه غريب في بلاد غريبه لانه مش فاكر اي ذكريات غير مشاكل الحرب. وفضلت الكوره هي الملاذ الاخير للوفرين انه يخرج من حاله الخوف والاكتئاب اللي هو فيه. تفتكروا كده راح يلعب فين؟ ايوه، اكاديميه دينامو زغرب. الاكاديميه دي احتضنت كل مواهب كرواتيا. ومن بعد دينامو لوفرين بيروح فرنسا، ومن فرنسا طياره على انجلترا، ومن انجلترا هيطلع على ليفربول. واظن حفظت هنعمل ستوب. الشخص اللي بعده هو كوفازيتش الغني عن التعريف، لكن برضه احنا هنعرفه. اهل كوفازيتش مريحين دماغهم من اول ما شموا ريحه الحرب، طلعوا كلهم على النمسا. كبر كوفازيتش كطفل مهاجر، لكن حياته كانت مستقله وهاديه في المدارس النمساويه، وتميز وسط زمايله ومدربينه بانه حريف في الكوره. موهبه كوفازيتش ظهرت بدري جدا وفرضت نفسها، وقدر ينضم لنادي لاسك في النمسا. وهنا كوفازيتش ما مرش باي مشاكل لحد ما اهله هيقرروا يرجعوا كرواتيا مره تانية لانها خلاص استقلت. اظن انت معايا على الخط. ولكن قالوا انهم برضو مش هينسوا ان ابنهم كان بيلعب في النمسا، فطبعا هيودوه الاكاديميه المعروفه دينامو زغرب. اول ما كوفازيتش لعب مع دينامو كان حديث الاكاديميه كلها، ومن الاكاديميه اتضرب عليه فلاش وبقى حديث الصحافه، واطلقوا عليه لقب وندر كيد. ومن بعد الهوجه دي راح على انتر ميلان. ونعمل احلى ستوب، ندخل في حدوته راكيتيتش. اظن كل حبايبنا بتوع برشلونه عارفينه. طفوله راكيتيتش برضو اتاثرت بالحرب، بس مش زي مودريتش والباقيين، لان اهل راكيتيتش باعوا القراطين اللي في البلد وطلعوا على سويسرا على طول. قال لك اهو احسن من فنادق اللاجئين، وعاشوا الباقي من عمرهم. لكن ابو راكي قلبه فضل متعلق بالبلد اللي اتربى فيها. راكي قال لك والدي كان دايما حريص انه يلبسني تيشيرت منتخب كرواتيا، خصوصا بعد نجاحنا في الاستقلال. لكن انا كرواتيا كانت بالنسبه لي حاجه حزينه، كان كل علاقتي بيها ناس بتعيط وبتموت في التلفزيون. والد راكيتيتش لو ما تعرفش كان لاعب كره قدم بس سابها بسبب ظروف الحرب، قرر يشتغل في المقاولات عشان يصرف على اولاده. فابوه زي كل ابهاتنا برضو قال طالما ما قدرتش احقق حلمي في الكوره اخلي الواد راكيتيتش يلعب ويبقى احسن مني. وبالفعل راكيتيتش نجح انه يوصل لنادي بازل السويسري، ومع الوقت تحول لنجم نادي بازل، وده لفت انظار منتخب كرواتيا اللي كان بيتكون في نفس الوقت مع شخص اسمه بيليتش. وركز مع الاسم ده هنجيله قدام. الراجل ده قال لراكيتيتش بص انا مش بتاع عيال ومش هضغطك، انا كل اللي عايزه انك تيجي تمثل منتخب كرواتيا، وان ده مشروع هيكون افضل من مشروع سويسرا. انت والدك كرواتي واحنا اولى بيك. لكن راكيتيتش للاسف لعب لمنتخب سويسرا. يا كابتن بهاء امال مين اللي كان جنب مودريتش ده في كاس العالم؟ استنى بقى، هو لعب لمنتخب سويسرا بس للشباب. لو ما تعرفش، لو اللاعب لعب لمنتخب الشباب فيقدر يبدل جنسيته عادي، لكن لو لعب للمنتخب الاول فالموضوع بيكون صعب. راكيتيتش عيل عنده 18 سنه، فضل في حيره، اختار كرواتيا وذكريات الحرب والناس اللي ضحت بروحها عشان نستقل، ولا اختار سويسرا اللي اتعلمت ونجحت فيها مع بازل وكل اصحابي منها؟ اثناء اللخبطه دي راكيتيتش كان جاي له عرض النادي شالكه، فقال انا لازم احسم اللخبطه دي قبل ما اروح على المانيا عشان اروح بالي مرتاح. والد راكيتيتش ما حبش يضغط عليه زي معظم ابهاتنا، وقال له انا احب لو اخترت كرواتيا لكن الامر متروك ليك. النهارده يا جماعه هنتعلم درس جديد، لازم نخلي اولادنا يختاروا بحريه، لازم كل واحد يبقى حر. اختار اللي انت عايزه. راكيتيتش دخل اوضته وفضل محتار برضه. يا جدعان قدروا ده واحد عنده 18 سنه. ولكن بعد التفكير اتصل ببيليتش. خرج راكيتيتش من الاوضه لوالده وقال له بمنتهى الدراما انا اخترت سويسرا. واول ما شاف لحظات الحزن على وش والده قال له بهزر معاك، انا اخترت منتخب كرواتيا. الاب قعد يعيط وخده بالحضن لان شاف في ابنه الحلم اللي هو ما عرفش يحققه. وهنا برضه هنعمل احلى ستوب بقصه راكيتيتش. اخر شخص معانا وهو فرساليخو. انا مش عارف ايه الاسماء دي يعني، كمال وائل رياض شيتوس. فرساليخو او فرساليكو اتولد ولقى اهله بيعزلوا من المنطقه
المنطقه اللي هم فيها ورايحين لشمال الدوله، وقالوا ان ده اكثر امان ليهم. فرساليكو عاش وسط اجواء حربيه كرويه لان جده مات في الحرب العالميه الثانيه، وعمه كان قائد وحده في حرب الاستقلال بتاعه يوغوسلافيا، اما والده كان بيلعب في احد الانديه الكرواتيه، والانديه وقتها في كرواتيا ما تقلش عن دور الجيش. للاسف الاجواء دي كلها انعكست على فرساليكو بالسلب، وده خلاه انطوائي وما بيتكلمش الا نادر، عشان اهله يقرروا يخلوه يلعب كوره ويروح النادي عشان يتعامل اكتر مع الولاد. لكن للاسف ده ما جابش نتيجه مع فرساليكو اللي اصبح شخص هادئ وما بيتكلمش مع زمايله، لكن وقت التدخلات كان شرس وعنيف جدا، زي ما بيقولوا عندنا في الشارع تحس بيلعب على بيته. المدربين استغربوا ازاي البسكوته الويفر دي تعمل كل ده ما كانش بيتكلم اصلا. مع الوقت فرساليكو ما كانش امهر لاعب، لكن مركز الباك اليمين اللي كان بيلعب فيه ما كانش فيه حد بيلعب فيه غيره اصلا. المهم فرساليكو انتقل للمصنع اللي عدى عليه كل اللاعبين، وهو اكاديميه دينامو زغرب. ومن زغرب انت عارف انه هيحترف بره، وفعلا الكشافين قالوا ان اسلوب اللعب الخشن ده يناسب الدوري الايطالي، وراح جنوا. وفي جنوا هيلفت نظر مين؟ اسطوره الكره الدفاعيه سيميوني. ونعمل احلى ستوب ونخش بقى في الفصل الجديد. عرفنا الحرب اللي خلت كرواتيا استقلت، وعرفنا شكل حياه اللاعبين وقت الحرب عامل ازاي. نيجي بقى للمنتخب وتكوينه. الحوار شبه محمد امام وهو بيجمع تيم فيلم كابتن مصر. الفصل ده بطله اسمه بيليتش. بس قبل ما نحكي قصه بيليتش هقول لك على المدير الفني للاتحاد الكرواتي ورئيس اكاديميه دينامو زغرب، وهو روميو جوزاك. الراجل لما سالوه عن مشروع اكاديميه دينامو زغرب وازاي قدرت تطلع كل نجوم كرواتيا دي، الصراحه جوزاك راجل صريح، ما حبش يالف ويفخمها في حق نفسه ويقول لهم المشروع والبنيه والكلام ده، لان عارف ان الكذب ملوش رجلين، وان ممكن واحد زي كابتن بهاء يدور وراه. وقال بصراحه شديده احنا بنجيب الموهبه ونوفر لها جو كويس، لكن احنا ما بنعرفش ندرب ونطور لاعبين، يعني لازم يكون موهوب لوحده. فنرجع بقى لبيليتش. بيليتش قعد مع جوزاك وقرروا هما الاثنين يبداوا رحله بحث عن جيل جديد لمنتخب كرواتيا. جابوا اللعيبه اللي برزت في اكاديميه دينامو زغرب، وكمان تابعوا اللعيبه اللي احترفت بره، وقالوا لنفسهم مش مهم نجيب لاعب اسمه معروف، المهم نجيب لاعب يقدم وظيفته بشكل كويس عشان يخدم المنظومه. زي مثلا فرساليكو، باك يمين بادوار دفاعيه وتدخلات عنيفه، هو مش احرف لاعب لكنه بيخدم المنظومه. وكانوا عارفين ان بسبب اثار الحرب في لعيبه لاجئين عايشه بره كتير زي راكيتيتش اللي انا حكيت لك قصته، واستمرت رحله البحث دي لمده سنتين. وبعد ما جمعوا اللعيبه وفروا لهم الجو كويس، الناشئين بدات تتدرب على احسن ملاعب في كرواتيا عشان يحافظوا عليهم من اي اصابات. وقدرت اكاديميه دينامو انها تعمل شراكه مع اكتر من نادي اوروبي عشان يطلعوا اللعيبه الموهوبه على الاحتراف، لان الدوري الكرواتي مش قوي. كمان اهتموا بالصحه النفسيه للعيبه الصغيره. لعيبه كتيره جدا من نجوم كرواتيا الحاليين كانوا فقراء وجايين التمرين بجزم مقطوعه، وساعتها اداره النادي كانت بتوفر لهم كل الحاجات اللازمه زي الاحذيه والملابس وغيره. جوزاك وبيليتش بعد ما خلقوا جو كويس للعيبه، بيليتش تم تعيينه مدير فني للمنتخب الكرواتي، والشباب اللي جمعوهم بداوا يتصاعدوا واحده واحده. بيليتش حب انه يلم شمل المنتخب ويعمل حاله حب بين اللعيبه، وخلاهم يستخدموا لغه وطنيه واحده بمصطلحات من الشارع الكرواتي، واكد عليهم انهم يتكلموا بيها دايما عشان ما يحصلش اي تفرقه ويحسوا بروح المنتخب. وبدا يشوف مين من الولاد الصغيره دي عنده شخصيه عشان يكون قائد ويقدر يمشي الفريق، وما لقاش وقتها انسب من لوكا مودريتش. كده المنتخب الكرواتي اتجمع واتعمل لهم بيئه كويسه عشان ينجحوا، وبقى ليهم مدرب وكمان بقى ليهم قائد. نخش بقى على مسيره المنتخب الكرواتي. المنتخب الكرواتي مع بيليتش شق طريقه بدري. بنشوفه في 2006 بيخرج من دور المجموعات لكن بيتعادل مع البرازيل 2-2، وده ماتش يقول لك اهو في امل. البطوله اللي بعدها كانت يورو 2008، وهو ده انفجار بيليتش. بيليتش صدم الجميع لما قدر بشويه ولاد صغيره زي راكيتيتش ومودريتش وبنجوم مخضرمه زي داريانو سارو انه يكسب المانيا في دور المجموعات، ووصل مع كرواتيا لدور الثمانيه في اليورو. وكان معلم اللعيبه حاجه، ان ماتشات المنتخب دي زيها زي الحروب، اوعى تستسلم او تخسرها بسهوله. بنشوف كرواتيا رغم انها مش بنفس مستوى تركيا الا انها قدرت تجاريهم وتتعادل معاهم وتخش في وقت اضافي بعدين ضربات جزاء. للاسف هم خسروا ضربات الجزاء، لكن زي ما قلت لك اهو فيها حاجه حلوه. تخيل ان ابرز نجوم بطوله اليورو دي كان لوكا مودريتش رغم انه خرج من دور الثمانيه. تستمر معانا قصه المنتخب الكرواتي لحد ما نوصل ل 2010، وساعتها كرواتيا بترجع للصفر تاني وبتخرج من دور المجموعات في كاس العالم عشان ما نلفش كتير ونروح على يورو 2012 اللي كرواتيا برضه هتخرج من دور المجموعات فيها، لان مجموعتها كانت مجموعه موت بتضم اسبانيا وايطاليا. الكروات كانوا شعب بسيط وما كانتش كوره من اهتماماتهم، لان في حاجات اهم بتشغل بالهم، يعني منتخبهم كسب ما كسبش مش فارقه، هيسخنوا رغيفين التموين الملوكي ويتعشوا جبنه عبور لانديتش ويرمي على القولون. لكن روميو جوزاك كان فارق له المنتخب الكرواتي، وقال انه نفسه يشوف كرواتيا بتجاري دول زي اسبانيا عادي عشان يقيل زميله بيليتش ويقول له صاحبي يا ابو الرجاله بعد اذنك زق عجلك. وتم تعيين بعدها المدرب ايغور شتيماك. مش بقول لك يا كابتن بقى خليك في المحلي، كمل. شتيماك فشل مع كرواتيا انه يعمل اي حاجه في كاس العالم 2014 وقدم اداء متواضع جدا، وكالعاده خرجوا من دور المجموعات. جوزاك قالوا بعدين احنا هنطلع امتى من حفره المجموعات دي، وده خلاه ما يفكرش كتير عشان يقيل شتيماك ويعين شتاتيتش دخل يدرب الكروات في يورو 2016 وقال في تصريح واضح مش هنكرر نفس فشل اليورو اللي فاتت وهنعدي المجموعات. والراجل فعلا وفى بوعوده وعدى المجموعات، لكن بمجرد ما عدى المجموعات لبس في البرتغال وخرج من دور ال16. مفيش تفكير كتير، اللي يخرج ما يعملش اداء كويس مشيه على طول. الكروات ما كانوش فاضيين يجيبوا مدرب مشروع ويصبروا عليه، وبعد ما مشي تشاتيتش جه مكانه زلاتكو داليتش في سنه 2017، ومن هنا هتبدا انطلاقه صاروخيه للمنتخب الكرواتي.
فاكر اللعيبه اللي احنا عملنا ستوب لكل واحد فيهم؟ ايوه، اللي قصصهم تقطع القلب دي. اللعيبه دول بقوا نجوم الدوريات الكبيره، زي مودريتش اللي طلع من ظلام دكه ريال مدريد وبقى نجم اساسي هناك، وكمان كان من اهم الاسباب اللي خلت نادي ريال مدريد يرفع الابطال. كمان بنشوف راكيتيتش بتاع سويسرا ولا كرواتيا عنصر مهم عند نادي برشلونه. لاعب زي فيرساليكو احد اهم عناصر منظومه سيميوني الدفاعيه. كمان لاعب زي مانزوكيتش اصبح من اهم مهاجمين الدوري الايطالي، ووصل مع اليوفي لنهائي دوري الابطال وسجل هدف عالمي ولا صلاح امين والكل بيتكلم عنه لحد دلوقتي. لوفرين المدافع الصلب المؤثر في منظومه ليفربول، واحد من اهم رجاله كلوب وقتها. وما ننساش الموهبه اللي لفتت الانظار من صغرها وهي كوفازيتش، اللي انتقل في موسم 2016 لنادي ريال مدريد، لكن للتوضيح هو كان دوره مع مدريد ثانوي لان كان في عتاوله في خط النص وقتها. طيب يا عم داليتش، عندك نجوم هم في اهم فرق في اوروبا، وكمان لعيبه اتربت في ظروف حرب مش علم الدلاع بتوع ايجيبت. زلاتكو قاد السفينه وشد وراه الرجاله وطلعوا على كاس العالم في روسيا سنه 2018. وفي كاس العالم دي منتخب كرواتيا كما لم تراه من قبل. منتخب كرواتيا رفع شعار اقتلونا شردونا اقطعوا عننا كهرباء، بس مش هنخسر اي ماتش بسهوله. لو فرطت في الماتش اكنك فرطت في شرفك. ايه الافوره دي يا كابتن بهاء؟ تعالى اوريك سيناريوهات الماتشات كانت عامله ازاي. كرواتيا بعد ما عملت اداء جامد في المجموعات صعدت دور ال16 ولعبت الدنمارك، وصلت مع الدنمارك اشواط اضافيه وفضلوا متعادلين لحد ما وصلوا ضربات جزاء، وكسبت كرواتيا في ضربات الجزاء. خلي بالك كرواتيا وضربات الجزاء قصه عشق لن تنتهي، عشان بعدها تلاعب روسيا صاحبه الارض. وقتها طلع كلام ان لعيبه روسيا كانت ضربه هرمونات ومنشطات عشان تقدر تلعب في كاس العالم، لكن على مين؟ ده لعيبه كرواتيا ممكن يتعادلوا معاك ويلعبوا اشواط اضافيه لحد بكره ولا يهمهم، ما عندهمش مشكله. وفعلا كرواتيا اتعادلت مع روسيا وراحوا اشواط اضافيه ولعبوا ضربات جزاء وكسبت كرواتيا في ضربات الجزاء. ماتشات زي دي طلعت نجم جديد وهو الحارس سوباتيتش. بعدها كرواتيا هتلاعب انجلترا في نص النهائي، والحقيقه الكروات قالوا مش كل ماتش ضربات جزاء، احنا مش ضامنين، عشان يتعادلوا في الماتش الاساسي كالعاده مع انجلترا. لكن المره دي كرواتيا غيرت الروتين وسجلوا جون في الاشواط الاضافيه وقدروا يصعدوا لنهائي كاس العالم. فجاه اذهلت الكل، مفيش ولا واحد قبل كاس العالم توقع ان كرواتيا توصل للنهائي. اللعيبه تحولوا من مجرد لاجئين حروب لنجوم كاس عالم، وكمان بيوصلوا ببلادهم لابعد نقطه. يمكن خوف اللعيبه من خساره الحرب ده اللي بيخليهم رغم عدم قوه امكانياتهم في الملعب الا انهم بيفضلوا مكملين في الملعب لاخر نفس. بطوله زي دي كان النجم الابرز فيها مودريتش، وطبعا كان معاه راكيتيتش، ودول كانوا واخدين مساحه وحريه في الحركه. باقي اللاعبين كانوا موظفين بيأدوا المطلوب منهم على اكمل وجه. بعد كل الكلام الجميل ده للاسف النهايه كانت حزينه. كرواتيا خسرت من فرنسا في نهائي كاس العالم، وده منطقي وطبيعي لان فرنسا منتخب قوي جدا ومحدش كان بيقدر يجاريه. لكن لو بصينا على الجانب الايجابي فكرواتيا دوله تعداد سكانها 4 مليون ونص، لاعبتها كانوا اطفال لاجئين، وقدرت انها تتخطى كل الصعاب دي وتوصل نهائي كاس العالم. وده بان في تصريح مودريتش لما قال على الرغم من الخساره فالانجاز ده مهم جدا، خاصه الفقراء والعائلات اللي عانت من الحروب في التسعينات اللي احنا طالعين منها. ومع انتهاء 2018 حصل حدث عمل حاله من البهجه للشارع الكرواتي. لوكا مودريتش بياخد جايزه الكره الذهبيه لافضل لاعب لعام 2018. مودريتش من احسن لاعب في الدوري البوسني والكرواتي لاحسن لاعب في العالم. انت متخيل؟ كرواتيا خلاص بقى عندها نجم كبير بينافس ميسي وكريستيانو. منتخب كرواتيا قفل صفحة كأس العالم ودخل بنفس الرجالة على يورو 2021، لكن نفسهم فيها كان قصير لأنهم خرجوا على إيد أسبانيا بعد ما عملوا ماتش ممتع جدا. الماتش ده خلص 5-3 في الأشواط الإضافية. الاتحاد الكرواتي هيقول لداليتش المدير الفني كمل عادي مفيش مشاكل، احنا داخلين على كأس العالم في قطر 2022 ومحتاجين استقرار أكتر. وهنا كرواتيا هتعمل معجزة جديدة مرة تانية. كل الإعلام قال إن اللي حصل مع كرواتيا في 2018 ده حلاوة روح وإنه صعب يتكرر مرة تانية. الكروات ما سمعوش للكلام ده وصعدوا من المجموعات في مجموعة ضمت المغرب وبلجيكا، ولعبوا دور ال16 وكملوا بنفس المنهج، احنا مش هنخسر يعني مش هنخسر. وصلوا برضو اشواط اضافيه وكسبوا في ضربات الجزاء عشان يلعبوا البرازيل. وهنا الاعلام قال لك خلاص هنرتاح من قرف كرواتيا وضربات الجزاء بتاعتها دي. كرواتيا برضو اتعادلت ووصلوا اشواط اضافيه، لكن المره دي نيمار سجل جون في الدقيقه 105 والبرازيل حاولت تنام على الهدف، والدنيا كانت ماشيه زي الفل لحد ما بنوصل للدقيقه 118. كرواتيا عن طريق بيلتوكوفيتش بتسجل هدف التعادل عشان تكسب كرواتيا برضو بضربات الجزاء وتخرج البرازيل من البطوله. وصلت بعدها كرواتيا لنص النهائي عشان تلاعب الارجنتين. وقتها ما حدش صدق، كرواتيا خرجت البرازيل وخلاص بيقربوا من نهائي كاس العالم، لكن عذرا دي بطوله ميسي يا كرواتيا، وخرجت كرواتيا من نص النهائي. وزي ما انت عارف لو خرجت من نص النهائي هتلعب على الثالث والرابع، وفعلا كرواتيا انتزعت الميداليه البرونزيه من المغرب. البطوله دي للاسف كانت نهايه جيل كرواتيا اللي احنا عشنا معاه طول القصه دي، لان احنا في سنه 2022 اللعيبه كلها كسره ال 30 سنه وماشيه بعكازات، فانهم جابوا الميداليه البرونزيه ده انجاز في حد ذاته صعب جدا. لكن الفكره في عقليه الكروات اللي نشأت من الحرب وانهم مش هيخسروا مهما حصل، زي ما كرواتيا فضلت تحارب مع يوغوسلافيا سنين وسنين عشان في الاخر تعلن استقلالها. في نهايه القصه اكيد هتسالني الست ابطال وضعهم ايه يا كابتن بهاء؟ بص يا سيدي، مانزوكيتش وراكيتيتش وفيرساليكو اعتزلوا وطلعوا معاش، اما مودريتش فتحبه وما تحبه اتشجع ما تشجع راح الميلان وساب الريال ويعتبر حاليا بيودع، وكوفازيتش قاعد يا عيني في السيتي مصاب محدش يعرف عنه حاجه، ودي سنه الحياه عادي ما تزعلش.
أرجو أن تكونوا قد استمتعتم بصوت الكابتن بهاء. ولازم أقول حاجة ضرورية، لو قصة حرب كرواتيا أثرت فيك أو تعاطفت معاها فما تنساش إخواتك في السودان وفلسطين اللي بيموتوا يوميا محدش بيسأل فيهم. محتاجين مننا إننا ندعي لهم وإننا نفضل نتكلم عنهم وإننا ما ننساش مين هم أعدائنا. ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب، اعملوا لايك على بيج الفيسبوك، فولو على الانستجرام اللي محدش عايز يهوب ناحيته، والسلام عليكم.